You and my friends said. Move, bitch. Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. السلام عليكم les amis، معكم وليد pour une nouvelle vidéo. اليوم راكم تقولوا لي واش راك دير هنا وليد، مازالك هنا في les MCT؟ واش قلنا خلصت la série؟ Eh ben non، كاين بزاف اللي قالوا لي زيد كمل la série. انا واش نقول لكم les amis، نكمل la série، y a pas de problème. نزيد بالك deux trois épisodes، مش كي شحال نزيدو عفسه كبيرة في notre ville DZ Goville. هنا يديمونديو ديور، ما تقدرش ديروا les gratte-ciel comme par hasard هكا برك، ما يكفوكمش نتوما les gratte-ciel parce que بزاف صغار، c'est ça. شنو نديرو هذا زين protesting. OK، toujours le même problème، toujours le même. راحوا، عاودوا ولاو. En tout cas, puisque c'est le dernier épisode, on va faire ça. On va faire de la merde. Bon، نستناو هما دوك يجوا بزاف هكا الغاشي من هنا ونضربوهم بالصاعقة. نديرو un désastre. Oh، what، what، un gratte-ciel. Oh yeah، nigga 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 nigga. Oh، ça y est، ça y est، j'ai rien dit جماعة، j'ai rien dit. On va pas faire ça، on va pas du tout faire ça. حنكملو la série، très bien. Oh shit، nigga nigga. Oh، regardez-moi ce gratte-ciel qu'il est beau. هكا ويطلع لي واحد اخر منها هكا انتيك، بصح apparemment حيخرج. Est-ce que نقدروا نبكراو دوكا les roads؟ Parce que دوك كان نبكراو ديال les roads يطلعوا، بصح ما نقدرش، مش حابين. Je vois pas. استنى تشوف هكا، على بالك واش راح نديرو ولا ما نقولش؟ شوف déjà ندير هادي هنايا. نقول لكم واش نديرو، نديرو les street car depot. Ça va هكا تغلط ياه. دوك انا واش خممت نديرو هادوما les street cars نجبدوهم الجهة الاخرى هكاك، فاهم؟ دوك شوف، دوك تفهموني bien comme il faut. شغل هكا نديرو محيط نحيطوها هكا كيما ترى، بصح نقول لك عفسه، ترى نخلو له بلاصتو ونديرو هادي هكا. Est-ce que يقدر يلصق ولا ما يقدرش؟ هنا وداير لي مشكل صح. Bon، انا puisque عندي دراهم، I will do it. تكسر هاك يسموه transport الكيران، راك فاهم؟ يعني malgré c'est pas الكيران، mais en Algérie نعيطولها الكيران، راك فاهم؟ المهم الكيران وخلاص، شئت ان او ابيت، الكيران هو الكيران. Voilà، درنا الطرقات الصغيرة لتجول، راك فاهم واش حبيت نقول؟ انا واش راح نزيد l'habitation، j'ai pas le choix. نزيدهم على حواف الطرقات، راك فاهم؟ بيوت القصديرية، نقدر ندير بيوت قصديرية، تقدر تظهر البيوت القصديرية في اي لحظة على بالك. ها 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 ما وش كنت نهضر برك؟ ها قول لي برك شنو نهضر. ها هذا داك يروحو داك يجوا هذوك les villas، يجي الليكس ومنه ومن هي والبوابة، راك شوف لا ça va. ها مستوى المعيشي تاعنا انتيك، شي قصة مستوى معيشي ولا حنا شعب بسيط، بصح avec les moyens تاعنا نديرو العجب. La preuve تقدر تشوف les preuves partout، ماشي حتى نقول لك انا les preuves، les preuves تقدر تشوفهم في حياتك اليومية. شعب رغم البساطة تاعو متحضر يعني. Voilà، من هادي هكا يعني، هكا تهف الشعب، c'est pas ma faute. هادي هي، لازم نجيبو السكان يا اخي، لازم هكا منا سنا من الغدوة تجي الحالة منا les villas les demeures ياك. دي هي موتور شرقات سيالي يا باك تغلط. So healthy، معليش، حصلوا بيها normal. مليح مليح، ديك دار شابة. حنا نقدر نقول بلي la ville تاعنا تعمرت، مش كي حنا نقدروا نزيدو نديرو quelques épisodes عليه، mais une deuxième saison هاي جايه، راك فاهم. Voilà، donc بارطاجيونا la vidéo، abonnez، ديروا j'aime، commentez، ومنا من هيك، فاهم. Sinon à part ça، السلام عليكم.